hôtel très connu في Casa. Bonsoir tout le monde. Hello. Ah. Tu penses quoi de la différence d'âge entre hommes et femmes؟ نبقاو حنا نهضروا على نفس المواضيع. كوني انت اختاريتي واختاريتي وليتي بعقيلك و mature، وهو بعقلو mature ومرزن، وديك الساعة نشوف واش نتوافقوا ولا ما نتوافقوش. انت باقا مضاربة مع la gestion ديال العشرينات، وهو باقي الثلاثينات ديال الرجاله، هي العشرينات ديال العيالات، باقي بروش دايرة في راسك. اختاروا عاد تزوجوا، اختاروا، تبتوا، شربوا عقلكم، كل يكون راسو بوحدو. ما نتسناكش نتكون انا وياك، نكون انا راسي وتكون انت راسك، كون حياتك ونكون انا حياتي، كون مستقبلك ونكون مستقبلي. الا تبقى تقدر تشبك هنا وتسالي. اما تعلق غارق بغارق، جربتها قبل منكم وجربوها الملايين قبل منكم، ça ne fonctionne pas، c'est une catastrophe. غادي نتعاونوا على الزمان، كارثه. ما تعاوني ما نعاونك، قاده بشغلي، قدت بشغلك، واجي نقادو بشغلنا بجوج، ماشي تكا علاش وداكشي. Je suis pas d'accord. Salut ma copine مريم، تحية الناس الرباط. ويلي خصني نعيط واحد صاحبتي الرباط. الله هي ديك، نكملوا بعضياتنا. سير اخويا كملها هذاك الشيء، كملها كريديك، كمل جنابك، كمل ال crédit l'épicerie، كمل الكريدي ديال مول الحوايج، شنو كريديات عندك، كمل الكريدي ديال والديك، هذوك اللي والديهم لهم دايرين لهم carnet، حكا من نهار بديتي كتقرا نخلص عليك. بزاف ديال المغاربه، والدين المغاربة دايرين ال carnet ولادو، قسما بالله، وكيقول له تقرا وتخدم وتخلص لي داكشي اللي خلصت عليك، ديك الساعة سير تزوج. هادشي البنات والدراري، وهادشي كنتوصل به يوميا. الله لا نكملوا بعض. اخويا انا ما كملتش راسي، انا باقا ما عارفاش راسي شنو انا كيسيروا معايا البنات. Comment vous pensez que tu sais ce que tu veux؟ هذا الموضوع بوحدو خصني نديرو عليه live. Maya, je viens d'avoir un nouveau poste et je ne me sens pas à l'aise avec eux et j'ai pas envie d'en parler. شوف نقول لكم واحد القضية، تيقي ب l'intuition ديالك. ناري البنات اللي ما كيتيقش في الاحساس ديالو غتخوروا، غتقولبوا، غتمرمدوا، غتفرشخوا. تيقوا. بلاتي واحد من الصباح وكيتشهى عليا نبلوكيوه. C'est le live sur le renflement. باقي dans 15 minutes. Dans 18 minutes. Merci اختي كوثر حبيبه. عارفه vous êtes sûr de ce que tu veux؟ دابا نتوما اللي كتفرجوا فيا عندكم 20 ans، قالك tu me bloques ما تعاودش. تما عندك 20، 22، 25، 26، tu sais vraiment ce que tu veux؟ On sait pas vraiment ce qu'on veut، on pense. كيسحب لك راسك باغي داكشي اللي قال لك راسك. On se donne cette impression là. كنقرا les messages ديالكم. Réponds Maya. ايمان، tu veux que je te dise quoi؟ راك جاوبت، قلت لك خاصك تتبعي l'intuition ديالك وخرجي. لقيتي poste مزيان ولكن ما مرتاحاش، ايوا سمعي l'intuition ديالك، ما غيخرج لك حتى شي حاجة زوينة من داكشي اللي انت فيه. Bonsoir, vivre avec quelqu'un qui ronfle est une cause de dépression à cause du manque de sommeil. Oui, bien sûr, ça je l'ai vécu. Tu penses quoi de mariage avec un Émirati؟ سيري سيري وديري لنا الفيديوهات ال reel، وديري لنا ولابسه ديك التكشيطه البيضاء اللي فيها الطرز ديال الغرزه، ياك؟ هو لابس ديك اللعيبة ديالو، هو زرق ما فيه ما يتشاف، كتفرحانه وكديري لنا في الفيديوهات، كيساليو معاه، كيساليو معايا، زعما ضربت l'affaire. تي اين دجاجه اين affaire؟ هذوك كيضربوا les affaires ما كيديروش، ما كيخلاش الراجل واقف حداها وكدير في الكاميرا، زعما c'est débile. فرحانة ليه السرايات سوب والو، الضربة appartement في شي قنت في شي مدينة مجيحه، لا داكشي زهر تعيشي في ابو ظبي ولا دبي، راكي et encore et encore. Salut Monia. كتطلق الاغنية موت ونقهر، ما كنعرفهاش هاد موت ونقهر. يعني شي اغنية كيقول فيها موت ونقهر؟ لا، كيغنيو الاخرى ديالنا حنا، موتي يا المسميمه هكا ديما. اختي اختي، علاش كديروا هادشي؟ علاش؟ غدوز عام، غتجي عندك فاطمة الزهراء شوف تيفي وبديتي تعاودي لها اش وقع لك. الشخوشه كاع، نقول لكم واحد القضيه، الشخوشه الرجالة الحقيقيين والله ما يخلي مرته دير فيديوهات الف هكا تشري حياه، ما كيبغيوش. كيقول انا بنادم دمار حياته فيها ال business وفيها ال partenaire، وراه هو في تايلاند، ها هو في الجابون، ها هو في الاسترالي، بنادم مشغول وعنده فلوس وعنده une certaine position، غادي يبغي مرته كدير في كمان. سمحوا لي، I'm coming. سدوا ودنيكم على هادشي. ياك درت واحد التجربة سقات فاشله، ماشي مشكل، لماذا ما صدقتيش؟ الله يوفقك. طبعا نقدر نزيد نطحنها شويه. سدوا ودنيكم. صافي، يا غتقلع. Ça donne ديك l'impression. Si tu veux donner un seul conseil à une sœur avant qu'elle se marie, ça serait quoi؟ ماشي un seul conseil, ça serait quoi؟ Ce sont plusieurs conseils. أول conseil، ما تعاودي على فاميلتك، ما تعاودي على امك وباك، ما تعاودي على حتى شي détail personnel ديال ta famille. اي حاجة غادي تعاوديها ليه، اي حاجة tu vas te confier ليه، عرفيها بانها زروطه غيجبدها لك واحد النهار. d'accord؟ كوني متاكدة من هذه القضيه. ثانيا، ما كنتلاحوش باغي نديرو beaucoup de choses مع la belle-famille. C'est ta belle-famille، هذوك الناس ما كيعرفوكش وما كتعرفهمش، هذوك الناس ماشي امك وديك الناس ماشي باك. عليك بالاحترام، عليك بالتقار، عليك بما قل ودل، من زاد غبا ازداد حبا. هادشي كامل خليه عندك، d'accord؟ هذا النصيحة الثانيه. النصيحة الثالثه، بيت بيني في حداك كل نهار فطور فطور وغد بعدا les recettes، ها حليمة الفيلالي، ها les recettes ديال انستغرام، ها les recettes ديال يوتيوب، بديت تحطي ليه، غتعياي. OK، لا غتعياي حيت c'est beaucoup trop d'efforts. ما تولفيش ليه ديك البساله ديال انت ماشي البونيش ديال طاسيل بواه، d'accord؟ انت tu n'es pas la bonniche، d'accord؟ كلنا درنا هذا الغلط. كتبغي تبيني حداكتك، كتبغي تبيني انت هي الوعوريه واعرة في الطيب طيبة وتحطي الطيب. Calm down، نتوما بجوجكم خدامين، مرة غتصوبي انت، مرة هو، ولا يدك بيديه، هو يصوب la salade وانت غتصوبي le plat، درتي شي dessert قطعتيها côté، عندك Thermomix درتي petite mousse aux fraises ولا شي لعبه بحال هكا، قوت اجي نبين لك حنيتي يدي، ما غتصوري والو. Il ne t'a pas demandé، il ne t'a rien demandé، وما هاداكشي ما تصوري به والو. باش نقول غتغلاضو، غير غتغلاضو، غير غتغلاضو، قسما بالله الا صوبتي ما صوبتيش، يضرب ساندويش يصوب ليه وليها. Calm down بنيتي، انت ماشي جاية باش تبيني حنيتي يديك ديال الطياب والطبخ ومسمن في الصباحيه. مثلا un dimanche matin راشقه عليك صوبتي مسيمنات، مرحبا، ناض هو عمر اتاي، يدك بيديه. ما تولفيش هذيك التصار ديال ان الراجل ما يدخلش الكوزينه، لا، الراجل يدخل الكوزينه، يدك بيديه. ما ناضش فيها la migraine، بعتي مروها عليا، on se fait livrer، ولا بلاش كلها فيك صوبي معاك petite salade ولا je rien du tout، petite soupe. D'accord؟ شي نهير un samedi après-midi اش قالت لك، صوبي شي كيك وديري فيه petite boîte وقطعو منه، صوبيه pour les 3 4 jours اللي تابعين. درتي شي تعيقيش شي مريرة مريره، داكشي اللي مشي انت تاكليه راك غتصوبي ليكم بجوج، OK؟ ولكن داكشي ديال باغا تولي انت حليمة الفيلالي ما يمكنش، d'accord؟ واخا تكوني جالسة في الدار، انت ماشي الطباخه ديال بقية اهله. Ou bien يقول لك شوفي النهار الاول، يقول لك شوفي عند الطيب عندي شي حاجة مهمه، تقولي لي اهم شيء مشكل، avec plaisir تاعنا اش بغيتي، normal، ويدير لك un salaire ديال الكوزينه، تدخلي وتحطي يدك. فرا مشوطك هنا، فرا مشوطك هنا، طيح لك الزيت، نافخ لك هادي، حارقه هنايا، العيالات كلهم حارقك هنا، البواخ ديال شي مقراج ديال شي كاسرونه. ما كان هادشي زعما شنو غيقيدوا لك؟ غتكون عنده مهمه، غادي تكون زعما tu penses كتربحي les points معاه ومع مو، حكا غيقولها لمو، مو غتفرح. عرفتي عندكم افكار كارثيه، une culture de merde، d'accord؟ تسحب غادي يوصلها لمول خواتات وانت غتطلعي فين وتولي عزيزه. الانسان الوحيد اللي خاصها تكون عزيزه عندك هي انت. هما تعزي عليه، هما تعزي عليهم، مش حتفرق. انت راه برانيه، d'accord؟ دخلها راسك، انت راك برانيه، n'en fais pas trop. النقا ضروري، النقا وحتى وحق الله العظيم اللي ما عندهم شنو كتمنوا على المخموجات. خليك مخموجه، والله ما نقول لك وتعلمت حداكي، كوني نقيه، stay as you are. والله ما عندهم مشكل، ما يتسوقش، ما يسحب غير كعيق الطواليت ما كيتعاوش. سيري ضربي دابا، مازال متزوجت به، سيري ضربي الله في دارو اللي ساكن بوحدو، سيري شوفي الحالة كي دايره، سيري قلب القناة وشوفي العفن. ما عندهمش مشكل، عندهم الاغلبية ما عندهمش مشكل، d'accord؟ كادوات، انت بالفرحه تنوضي تعطي لمو الكادوات، اختو هو الدوري تشري ليه، حيت كاين الدريات ما صدقوا يتجوزوا كيبداو يديروا هاد الاغلاط. Calm down. Pour l'abonnement à Patreon, tu n'as pas accès aux lives parce qu'ils ne sont pas enregistrés. Les lives Patreon ابتداء من 4 السوايع، ما يمكنش لي نسجل live في 4 السوايع، وعاد فيه des choses très intimes ديال البنات كيعاودوهم، ما يمكنش لي نخلي une traçabilité ديالهم. Je n'ai pas le droit de faire ça. البنات se confient, les gens se confient des choses qui sont graves. ما يمكنش لي نسجل داكشي. جيتي تحطي في ال live جلستي تصمتي، عندك شي مشكل دخلي دوي. Les cours de danse غيتسجلوا، مرة في الشهر كتكون une thérapie مع psychologue، une thérapie psychologique، une thérapie spirituelle. هادو غيتسجلوا لان فيهم ساعه، ولكن بنادم داوي كيعاود على المصائب العظمى في حياته، وحده باها مغتصبها وقالتها لمها، فرشات الفيلم وما تيقوهاش وجراو عليها، تزوجت طاحت في المغتصب ديال الدراري الصغار. يلا تفلتي من جيه طاحت في la même chose. وهادشي en psychologie ça s'explique في beaucoup de choses. Donc غادي يكونوا des lives مع des professionnels à partir ملي غيسالي رمضان، كل شهر غادي يكون مرة في الشهر un rendez-vous، وهاد les rendez-vous هما اللي غادي يبقاو مسجلين، اما اللايفات ça va pas. لا كتلقى الاخرى تقول اه انا، الاخرى تقول اه انا، هادشي فين يتسجل. نعاود لكم هكا حيت vous les connaissez pas، وباش تعرفوا بانكم اي وحده فيكم وقع لها كارثة انت ماشي بوحدك، بزاف وقع لهم كوارث، لا في ضحايا الاغتصاب وال pédophilie وهاد المصائب كل هادشي كاين. زعما اش غنقول لكم؟ كلاب. عرفتي ملي كيبانوا لي الدراري هنايا، هذا كيجيني مغتصب، هذا كيجيني مغتصب، بلا ما نجبد الاسماء، كيجيني كلهم مغتصبين، هادو كلهم capables de violer. ولا كيقول لي راسي زعما قليل اللي ماشي capable de violer، كاملين زعما الاغلبية capable. ملي كنسمع اش واقع في العالم وكنهضر مع les médecins صحابي وصحاباتي والبنات كيتشكاو ليا بعدد لا يحصى ديال les victimes de viol و de التحرش الجنسي. ويلي مايا، كيفاش نخرج من الاكتئاب؟ وليت كنفكر في الانتحار. والو اختي، عرفتي اش غديري؟ صلي وقراي القران ودعي الله وان شاء الله غتبراي. هذه الجمل ديال واحد النوع ديال الناس في السوشيال ميديا كيخليوك هكا، وكتلقاي بنادم كيصلي وكيقرا القران كل نهار وكتلقوا سورة البقرة في الصباح وكيديروا الرقية الشرعية مع 12، ومع ذلك الاكتئاب ما عنده حتى علاقة بالموضوع. علاش كتكذبوا على راسكم؟ كيقول لك علاج الاكتئاب هو القران، على راسي وعيني، القران، الكتب السماوية كلهم على راسو العين. لا، الاكتئاب c'est autre chose. الاكتئاب خاصو علاج، خاصو طبيب، خاصو الهضره، خاصو les techniques اللي عند les professionnels، الناس اللي قارين ومتمكنين، ماشي غير اللي قاري وكيتساطح، قاري وعنده واحد la sensibilité مع هذا الموضوع. سيروا نوضوا، سيروا تعالجوا عند الناس، راه كاين شي طريقه اخرى. شنو نقول لك؟ سيري نشوف وحده تقرا لك، سيري ديري الكارطه غتفاجئي، سيري قطعي شعرك غتفاجئي، سيري بدلي اللون غتفاجئي. والو، كتحسي ب la dépression، الطبيب، psychologue، وإلا خاصك الدواء غيصيفطك عند psychiatre. عاد شوفي باغا ديري في حياتك. فين كتسكني؟ كنسكن اختي في الدروه. فين كتسكني؟ زعما حنا غنقول لك فين كنسكن. تبقاي تسمعي في النصائح، انت بدلي، كتصلي، خاصك تبداي تصلي. هاي الالاف كيصليو وعندهم اكتئاب. لا، اذا ما كتعرفيش تصلي الطريقة الصحيحه، لا كتصلي الطريقة الصحيحه، الاكتئاب c'est autre chose، مرض. والو والو، ها مقلقه، ها مقلقه، بداو يقلبوا لك ما كتنعسيش مزيان، يمكن ياك؟ لا ما كتنعسيش مزيان، ما كتنعسش مزيان حيت الاكتئاب خاصو اختصاصي، خاصو تحطي فلوس باش تعالجي. واللي ما عندوش فلوس طبيب حتى لقيتها الخدمه. اختي كاينه الخدمه، سيري خدمي ال ménage، مالو كيجاك ال ménage؟ عندك شي ادعوج هكا، ما قداش تجفي، ما قدا طيبي في شي دار، ما قدا تقابلي شي مرا كبيره، فيكم الفشوش. يعني انت خاصك الفلوس، خاصك تعالجي. نورك على راسي، نمشي نضرب الجفاف، نمشي نخدم في شي بوتيك، نمشي كاين. الا بغيت دابا ندير معكم شي نهار تجربه، ندق ونفرق وراق هكا ديال يا بغيت ندير femme de ménage، غتدخلي ديري femme de ménage. اش فيها ال ménage؟ عيب؟ كاينين الشركات اللي كيوظفوا البنات. اللهم حسن ديك 150 درهم في النهار ولا zéro. الا انت تفضلي zéro، ياك؟ علاش قراءة القرآن وكتاب قوة العقل؟ bien sûr، نعاودو نهضروا دابا شويه. نتوما كتستاهنوا بالاكتئاب، كيسحب لكم شي حاجة qui est gérable. لا قريت القران تفاجيت، غتفاجئ في ذاك le moment. اكتئاب te ronge من الداخل. عرفتي شنو؟ راه كيسرح. كتفيقي واحد النهار ما كتقديش تزيدي. لا قراي القران وغتفاجئ، قراي القران ولكن خاصك العلاج، خاصك الطبيب. الصراحة صوت شعري زوين، I like it. واللي ما مسلمينش دابا، يلا اللي ما مقتنعينش بالدين يموتوا باكتئاب على اساس كلشي متدين، على اساس هاد الكفار من الصباح اريد ان قبل ما كيتشهوا عليا انا رمضان، زعما هادو ما مسلمين. دابا عفاكم شوفوا، من الصباح كاينين des commentaires ديال التسطيه، ديال الشهوات الجنسيه، وهذا رمضان. وانت شفتني هكا مقاده، خرج. لاش داخل كتفرج وكتكتب ليا نتزوج بك، نشدك، ما عرفتش ندير لك؟ انت اللي متدين، محسوب عليك ديال الاسلام، عطاكم غدل. والله العظيم الا حشوم. دابا نتوما باقيين مقتنعين؟ الاغلبية اللي عندنا حنا في المغرب تابعين الاسلام. C'est trop mignon. مسلمين انتوما، قراو. Enlève ton piercing، c'est dégoûtant. شكون سولك؟ Premièrement، si tu trouves que c'est dégoûtant، انت اللي dégoûtante، انت اللي فيك شي حاجة dégoûtante كترونسفيريها عليا انا. سير دخلي سوق راسك. تيكون عندك هاد النيف دابا، اكيد عندك شي خبزه ولا عندك شي قرعه مقرعه وما كرهتيش ديري شي piercing شي نهار، mais comme ما غيمكنش، donc ما كتحمليش les piercings. ونتحداك حلي الكاميرا نشوفو نيفك. نلقاو عندك يا البعبوبه، يا كره في كره، يا مخبز من هنا. المهم j'en suis certaine، باش ما تحمليش شي حاجة دايرها انا. اش مالك؟ اش دارك؟ Je suis mieux que toi، bien. حنا نشوف النويف كي داير. يلا قولي نحلو الكاميرا. شوفي الكاميرا اختي، شنو في compétition معاك؟ انا نكومبيتي ولا معاك ولا مع بنت تكومبيتيتي انت وبنات خالاتك الحامضات؟ اما انا بنت خالتي باش تكومبيتاي معايا، راه بغا تدخل معايا en compétition. انا احسن منك، لا انا اللي احسن منك، لا انت احسن مني، احسن منك. تنوضي. اي ويلي ويلي، نوجدو اليوتيوب. Sincèrement، c'est un sujet très intéressant. Qui n'est pas intéressé peut sortir. لا لا، غنبلوكيهم، غنحيد les commentaires، غادي يخرجوا، غيبقاو غير الناس، غيبقاو 400. علاش الشيخات كيعرفوا القران؟ خويا، الشيخات كيعرفوا القران، علاش ما نعرفوش القران؟ القران زعما دوك تعرف ليه اخويا؟ يعرف ليه غير حنا كاع ما كنعرفوا ليه. هانيه، ورينا شدات شعرك. ويلي، بحال شتي كنا كنديرو صغيورين. عرفتي كنت كندير البنات هادي، كنت كنديرها tout le temps، كتجيني ساهله، كتجيني طق طق، torsade من هنا، torsade من هنا، وهما مع شعرهم قوي كندير لهم بزاف، كندير torsade رقيقين وكنجمع لهم. كتشوف هاد، ما عرفتش عجباتكم زعما، ما عرفتش. Je suis étudiante en médecine et tellement كاين stress بزاف كنحس ب la dépression même قريت القران. راه كتقراي في médecine. مايا، شي اخبار على هدى؟ شكون هدى؟ هدى هدى هدى، who is هدى؟ كتشربي المشروب؟ إيه؟ لا، اذا كاتي وهاد الهضرة ديال لي ديال باتريون. اويلي انت you look great، thank you so much حبيبه. توحشتك حبيبه، how are you حبيبه ديالي؟ نديرو هكا ونديرو هكا. اسماء الكبيده ديالي، الغزالة الفنه، ma copine. اصدار الاحكام على الناس وكثرت شناهي النعوتات هي اللي كدير البلوكات وكتسد باب الرزق. ها j'adore. ويلي ويلي، احسن في يوتيوب، تبارك الله، بسم الله عليا. والله الا غندير 39 عام هذا العام، الشهر، dans 2 mois غندير 39. بسم الله عليا. قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق اذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد اذا حسد. بسم الله عليا، بسم الله. غنبقى نقرا معوذتين على راسي. يلا دابا هجوم. سعديه كبيده الغزاله.